كانت مصاحبه مع واحد البنت عندهم في الدرب، وكانت كتمشي هي وياها لدار الثقافة مع داكشي ديال المسرحيات والغناء وهذا. فكانت اغلبية الوقت كتكون معاها، حيت هاد les activités اللي كدير هي وياها كيخليهم ديما مجموعات. عرفتي دار الثقافة كتمشي لها بزاف هاد les événements. الشبيبه، لا دار الشبيبه. دار الثقافه. كنقول لها دار الثقافة والمسرح. حنا كنقولوا ليها دار الشبيبة في الدار البيضاء. ايوا هي كتعاود عاود لينا حتى وقلنا دار الشبيبه. دار الشبيبه. كنتي كتمشي لدار الشبيبه؟ كانت كنلعب تما في دار الشبيبه، كنلعب ال basket، كنغني. ما حاشا لك حد. حنا كنعاودوا على هاد السيد، ياك حنا خفافاش اسيدي. قالت لك كانت كتمشي هي وهاد صاحبتها هادي، وواحد النهار سخرتهم مت هاد البنت هادي، حيت هما كانوا في نفس الحومه، سخرتهم الحانوت. قالت لك فمن كنا غاديين في الطريق انا وياها لقينا 50 درهم. قالت لك تحنات عليها هي وهزتها بيديها، وانا قلت ماشي مشكل حنا لقيناها بجوج، معليش خلاها في يديها تنقسموها. لا ما بغاتش تقسم معاها. ها ها الطمع. شو مع الطمع، طمع طاعون. 50 درهم. شو عرفتي شنو 16 عام و50 درهم؟ عرفتي تلقى 50 درهم في الزنقة في التسعينات. عرفتي 50 درهم في التسعينات. غناك الله. كواحد باقي الثمانينات. صافي عاد كيبانوا لك ديك الساعة les plans د السيمانة، ماشي بحال دابا ما كدير لك والو. خضر الاف. خضر الاف. المهم سيدي، لا ولكن عندها 16، كانت عندها دابا يعني هذه 10 سنين. 10 سنين ترى 50 درهم راه في وقيتنا. وقيتنا حنا ديال 50 درهم كانت 50 درهم. انت من الاطفال الاغنياء في الحومه. ديال اللحم الخضرة تطلع بها، طلع بها طويجه خيل، طلع بها طويجه، احسن خيلوطه في الدرب. المهم دات البنت هذيك الفلوس ومشات بحالاتها، وانا ديك الوقيته قلت لك بقيت كنشوف فيها، قلت OK كاين حتى شي مشكل سيري بحالاتك، ورجعت بحالاتي لدار. وفي الطريق قالت لك تلاقيت واحد السيدة كانت ساكنة معانا في نفس العمارة، كتعرفني كي دايرة لاباس ما كي مقلقة. واحد صاحبتي راه لقينا انا وياها 50 درهم وداتها ليا وما بغاش تقسم معايا وهذا، وهي تقول لها فين ساكنة هاد صاحبتك؟ جارتهم. فين ساكنة هاد صاحبتك؟ قالت لك جارتهم هادي كانت الدار مقابله مع الدار. هي تقول لها وراه ساكنة غير لهي، قولي لي بالضبط فين لقيتو هاد 50 درهم؟ قالت لها لقيناها في البلاصة فلان فلانيه حدا هذا. بدات عطاتها ال localisation داك الشيء، ال map عطاتها، قالت لها سيديني هنا ما تحركيش انا جاية. المهم هذيك جارتهم رجعت العين المكان، مشات للبلاصه اللي طاحت فيها 50 درهم، وقفت تما وبدات كتضرب البلانات في راسها، خاصها دابا دير خطه خفاشيه. يبانوا لها واحد السيدات، قالت لهم السلام عليكم، ها كاينه واحد البنيته هنايا كي دايرة وهذا ساكنة هنا. هي فين ساكنة؟ ساكنة في هاد الدار هذه. قالت لك مشيت لعندها دق دق، السلام عليكم، واحد البنيته عندكم هنا؟ هي راه قالوا لي يا اختي راه يلا لقات واحد 50 درهم راه طاحت ليا. جات البنت، السلام لاباس، لقيتي يا بنتي شي 50 درهم في هاد البلاصة هذا؟ اييه لقيتها، وبنتي هذيك راه طاحت ليا وقالوا لي العيالات اللي شافوك هزيتيها انت وصاحبتك راكي ساكنة هنا، فعافاك بنتي ديك 50 درهم ديالها. وهي تقول لها ها هي تفضليها هاكي بدون عرق، بدون عرق. المهم قالت لك انا واقفة في بلاصتي حتى كتبان ليا جارتنا جاية ومدت ليا 500 درهم.